eat ya. Let my cups in that, cause I'm the last one. Understanding my path, understanding myself, understanding my world has my heart racing. It's hard to navigate a world that's full of hate and pain. It's hard to navigate a world that's full of hate and pain. Hello, welcome to another video of me Stay Natural Love. I am back with another music reaction and I am reacting to Dizzy Draws. Okay, this is Mountain Abbey. And this one right here is with English subtitles. So I'm going to be reading, I'm going to be vibing, and I'm going to be listening. I'm excited for this. This is one of the, this is a lot. I've only ever reacted to one Dizzy Draws track. So yeah, finally made it here. But yeah, drop a comment below. Let me know one of your favorite Dizzy Draws tracks that I can react to. And remember to like up the video and subscribe if you have not done so already. And let me jump straight in. Heartbeat sound, you know. Look at the visuals. Got a little heartbeat sound. بوس الخاتم ركعت بوس الخاتم رجعت اللوح سكات على روابا وموس خاتم بوس خالتك ميلو دحب جانكم في الدم معايا انا كتبوس الخاتم ها دوس تاكل مخلوع مارك غاتبول سروارك غاتموت باقي ما قولت والو عارف غندرك غير صبر معايا نبقى قد ما فات سميتك ديجا مات هادي غير شهادة الوفاة هادشي ماشي ديال يوتيوب ماشي ديال جوجل ادسنس هادشي ماشي This is not for Google It's not for Google It's not for YouTube or Google ادسنس وفات سميتك ديجا مات هادي غير شهادة الوفاة هادشي ماشي ديال يوتيوب ماشي ديال جوجل ادسنس هادشي ماشي الراديو مومو خليكم بادسن هادشي غيخلي شي وحدين بيضاتهم فاكسين هادشي غيفيق شي وحدين حيت كانوا ناعسين هادشي بحال الفرستي شي بطيط عمرو في الدوازوين لويتي صمت في الدكو بطيتي تطيمو غامسين Yes, I'm very glad for these subtitles, guys. I needed it for this track. Some of these tracks actually do need them, so you can hear the absolute fire. He's showing no mercy. He's showing no mercy. Oh, wow. عمرو في الدوازوين لويتي صمت في الدكو بقيتي تطيمو غامسين بغيتي كنا جالسين باقلي هروني مالهم ساردين حيدهم من حلاق من كوكول عامسين كتفكرني في الاكس ديالي بجوج كعيتو حيت كلت الحلوى ومنعت بحالي بغيت نقول لك شكرا انا نقول لك شكرا حال وديك وسمع مزيان روح راك تيمو هاد الراب اللي ردكم كي الهاريبات Oh my gosh, sorry guys. Oh no. He said something about you did something when he left. I can't. حال وديك وسمع مزيان روح راك تيمو هاد الراب اللي ردكم كي الهاريبات عمرتي جوج خباب ودوز تحك لناري مان عشيري انا حاسدك غاتهضر لك ناسك غاتشوف بنادم كيبكي عليك والناس مسلاتو دفناتك كان لي ان بي فيك غاب تراكسيون ساعه بنادم بغا لاكسيون ديرو بوجا لا ناسيون مادافاكر قول لي موتشا غراسياس قوات ما كتعس غنجيب لك شي توني ديال باجيو في اليوفي تقلبك غادي تسوفي فلو او سكول وكتبتو بالخط الكوفي عارف غندر غير صبر معايا مبقى قد ما فات سميتك ديجا مات هادي غير شهاده الوفاه لصقتي فيا بحال شي هاربه نزيد رجليها وما خليتش ليها فلوس تاكسي اللي غيجي يديها Behind your heart will suffer, yeah. Oh wow, so much lyrics in such a short space of time. But this beat is a proper nice hardcore beat, yeah. Yeah, his lyrics are صقتي فيا بحال شي هاربه نزيد رجليها وما خليتش ليها فلوس تاكسي اللي غيجي يديها عزي شو كتزوج كوزي نحيد لك فاصمه ما خزكش تبيفه معايا انت شوف دنيا باطمه ما كذبتيش انسبيريتي جينيراسيون ديال الحاسه عشيرك جاتو بلوت حنا اللي دوباسه موازين في الشاشه ملي تلوح فورمينغ يا اس اللي دوباسه موازين في الشاشة ملي تلوح تصاور ما تنساش جهاز طاقي عاجة صباح الخير ضربنا عليك 70 دورة انت باقي غف نص جيران دريك دانون حكمو على حبك اعدام وباقي كتسنى السينام وحيد درنا لك الصابونة بهالحكومة غنسميوك حنكيران مش كتصحابة تقاس
Michael singing song. God. Oh, okay. وهدرنا لك الصابونه بهالحكومه غنسميوك حنكيران اش كتصحاب تقاسي نام رخوك كيهلالك شحال هادي بدات حفالك الله يخلف على النفالي لا مكشوك برد فك العرق عارفني شاد عليك دواسه مقيحين ودوك النقافات اللي كتجمعهم عندك فداك حمام عيالات اللي حنا عارفين شكون بنالي I know all your nasty secrets and those s you gather around you in the public, in that public bath of yours. So he's actually giving like real information on these people's and like. ولكن انا كنعرفو الباسي ديالك مزيان هادشي في الموت انا وان اللي كيهضر كنجي نحيد لمور قلوان نقدر نبقى نحرد في موت المور الزوال نورك عليك تتقول راه الباب اللور جوال يا القرود قبل منك نصارفو خيمساح اي ستار غتكتبو عليا عارفو خيمساح فلو ديالي مشي جبتو من دارفور تيمساح فلو ديالك تقديتي من كارفور انشاح بلا ما تقدسناك زمن لاس مادفاكر ديما الكارفور انشا بلا ما تقدسنا كزا من اللاس مادفاكر مع الاخرى كامل كبو في كلاس مادفاكر مبروك عليك تنت دخلتي في الليستا يلا واتساب حداهم باش ندير اللي لكم ميسا وياك ما قطعوا لك زيزا شوف لك مع بوز عيتر باش طلع تضرب شي الحيسة بعدك من الموت وخا كاع ما سميتي عيسى ونار يعطيوك الفيزا جي نساري كيف ابيزا سالي جمرة بشحال هادي هادشي الشهادة الوراق When you get the visa, come to Ibiza. I dropped the mic long ago. This is in my blood. سالي جمرة بشحال هادي هادشي الشهادة الوراق مي قرقت لجوج حال هادي عاش فاروقي تغراق انا ماشي ماسوني واخا Because when Satan put his ass close to me, he got burned. He talked ass. He talked shit about everyone. What happened to you, homie? خريتينا كامل مالك الصاحبي يا شطرارك علقتي وسام بقيتي كترابي في تتراك وفاك تا حد ما بقى مسالي لخراك غطلاق راه كنا عارفين طالع ليك الفراق ايوا شنو قصد الزيت وفيق شنو قصد واحد الصوره شبه عاري فيها شبه عاري فين اخويا هذا علاش كذا هنا دايره في الانترنت واقيلا واش شي حد منتهى هذاك علاش ولكن هذيك لا جوبونس غادي تكون غير مرتي اللي عارفاني واش انا ولا ماشي انا حيت انا مزغب اكثر من علاش القحبه يما كتكذب علاش تكذب يوتيوب وبابي جينيك This he's got a lovely style. I like his style, the flow. But yeah, this is a man had like you have 7 minutes to just kill somebody on a track. يوتيوب وبابي جينيك. إيش فش كان سمع ليكم دك شي بحال خراك يجيني. تبي فربرتيني عمرني شت شي ليبل تا واحد ما فيه مسيني عمري شت الريكا في الهيس درامي كيجري واش ني كتعمل قصي باش كفرح بنت البزاز لا اقري واش كدير العلالي تا مكرك كاميرا خفيه نهار كطلع كيطفي وكتا الباري كيسيف ليو هيا وبابي عندك مشكل واخا الضو قليل في ما درتي في بانو كتشوفني ديزي دروس بيتش ديزي فلوس بيتش حنا اللي حاكمين المدينه من البرنوسي تا البوس بيت المورا هادشي بحال والو يسميوني بيدو حيت غنوسع عليك و نتايا دماغك بار F you and you behave like a 16 year old I put my finger in the of your carer I said what's wrong with you Dizzy don't talk about that don't talk about putting fingers anywhere المورا هادشي بحال والو يسميوني بيدو حيت غنوسع عليك و نتايا دماغك باقي سيزون صبعي خشيتولك في الاز ديال لاكاريير و غدا نخرج بعفو ملاك بحال دانيال هادشي بحال المعدة جرعت بحال البواسير هادشي بحال نهار شدوك مع القصيرة في اكادير عيط لبن سليم When they caught you with the underage girl in Corpus and little Oh Oh
شي بحال نهار شدوك مع القصيره في اكادير عيط لبن سليم وكلبو داك اللي كيقول سمو عليه حيد لي فمو من كرك باش هو نقول عليه كتموت عليا عارف واخا تضل تسبني كتبين ليهم حاقد عليا ونتا كتحبني 97 كنتي فان غادي المسلم ومن 2011 كتمصني كنعد Yeah, he's taking it deep, you know. Yeah, he's taking it deep. It's getting very personal. Tifan, غادي المسلم ومن 2011 كتمصني كنعذبك انا اللي كنحس. ما غنجبد لامك لباك ما غنجبد لاولادك للفيله اللي كتنعس حداك كنا كنصاحبوك راجل تطلعتي غير باك تتجوزتي غير باش تبادلوا سترينجات. باش تبادلو سترينجات درنا بوجه صعبة لا باغي تبرهج مرحبا كدوي على مرتي وانت friendship done friendship is truly over can never be repaired if there was a friendship or any respect before Dizzy you went deep درنا بوجه صعبة لا باغي تبرهج مرحبا كدوي على مرتي وانت مرتك اللي تزوجها تبقى حبة لا كانت ساتا كتخلص لك راه بارك اما انت كتخلصو في القبة صلاة العرش 11 ركعة في العشرينات وفي الكناري كنسيليبري لافي 40 عام اجبي وباقي كتبان لينا غبي رفعت الجلسة اسمح لي ساعات القاضي غنجبد جلسة اسمح لي ساعات القاضي غنجبد من فمو القاضي وما كتعاود لي الصلاة على النبي تيقبيها جيري اشرب مع قهوة دابا ما دير بقلبك والو نسيت ما نقدم راسي معاك المتنبي 2019 هادي وصافي متزبي Okay. Yeah, that was quite deep, okay? He held, like, Dizzy went in. The last bit about taking your, you guys can get a bit graphical and not even worry about it. Like, I'm just I'm very unsettled. Because he, like, literally, so it made me a bit uncomfortable because, like, I've never heard some of the things that he said was just a bit much for me. Like, he has totally humiliated somebody and his family and his wife. And so he talked about pure personal things. Yeah, it weren't just like a little rant about your battle. I thought he was like, you know, when I was saying it might be a clash, I thought he was going to talk about people's lyrics and the fact that they can't flow. And no, beat was sick, flow was sick. I really liked Dizzy's style. He was totally, I don't know if I can describe it as totally trash talking. You dirty. Dizzy, you're wrong for that. You're so wrong for that. Guys, please give me some context to this argument. Please explain to me what's going on here in a little bit more depth. In a little bit more detail. And yeah, I will be checking out some more from Dizzy, okay? It's long and well overdue. Make sure you subscribe for that. And remember to like up the video for me. And remember to stay blessed and fabulous. Thank you.